وهي صينيتنا خلصت، ما شاء الله ما شاء الله. مساء الخير، كيفكم؟ ان شاء الله تمام. بدنا نعمل العشاء أكلة اسمها قارن يارق، ما بعرف شو بتسموها، طيبة كتير وسهلة، أجواء شتوية هيك بدها هيك أكلة، خلوكم معي. أول شي بدنا لحمة، بدنا باذنجان صغير هيك، اللي بيعرفها بيعرفها أكيد يعني، بس اللي ما بيعرفها بنقشر الباذنجان، يعني كانت هيك بنقشرها بتضل هيك. بصل، توم، فلفلة، وبندورة ودبس بندورة. بنقشر الباذنجانية هيك، هي صغيرة شوي واحد يتحكم. ونعملها هيك كمان، هي بدها تنقلها لأنه هيك واحدة هيك بدها تطلع. وبعدين بالنص بنسوي لها خرطة هيك، يعني بحيث انه تفتح معنا هيك. هاي على القلي، وبعدين بنحط فيها اللحمة. هلا بنسوي قطعة اللحمة. بصلة لازم شوي تكون ناعمة. في كتير ناس بيكونوا من غير دول او هيك، يعني تعرفوا المطابخ تختلف من دولة لدولة، حتى الاسماء بتختلف. بنعمل هيك هذا فوق اللحمة، وهلا توم كمان، وهلا توم كمان. هاي شغلات بسيطة يعني الكل بيعرفها، بس للعزابية للي ما بيعرفها هيك. التوم كمان هيك نسوي ناعم. هلا ناخذ كمان الفلفلة نسويها بشكل ناعم. هاي بنحط بس شوي هيك مشان تصير طرية شوي، ملح، فلفل اسود، وفلفل احمر بابريكا. هاي خلطة اللحمة صارت جاهزة هلا. تمام، هلا سوينا اللحمة، فرمنا اللحمة، خلينا البصل والثوم مشان الصلصة، وهذول كلهم هيك صاروا بالطريقة هاي. هلا بتنقلي، وهي كمان لحال تنقلى، وهذا ينقلى نص قلية لحال، وبعدين نشوفكم شو بنعمل. القلي هلا. بعدين خلص قليهم. وهلا صار وقت الجد. هاي اللحمة نفتح هيك، بنعبيها، نسكرها، بنحطها بالصينية، بنصفها وحدة وحدة. بحاول اختصر الفيديو مشان ما اطول عليكم يعني، بس اهم شيء الطريقة كلها تكون تمام. نجيب واحدة ثانية. هلا هيك هي تمام، هاي على الطريقة العربية. نحط لها صلصة وانتو الكمية، انا لاني يعني بدي كمية معينة، بس بدي اساوي شغلة، بدي اساوي على الطريقة اليونانية. هلا كيف بيعملوها اليونانيين، يعني طريقة ثانية بباذنجان اكبر. ال system بنقشرها هيك، نشيل هذول، نقسم الباذنجانة هون بالنص. هيك. هلا في طريقتين، في منهم بيحفروها بيحطوا اللحمة، بس أنا بحب أقليها بتطلع أطيب. نقليهم هذول كمان، أو فيكم مثلا تحفروا هون تحطوا اللحمة بالنص وكلها تجي هيك. هذا شيء ثاني يعني، أكلة ثانية اسمها مسكعة يعني باليونان، بيحطوا اللحمة بالنص وفوقها جبنة وبتذوب يعني تصير صينية، بس أنا بدي أسويها مع بعض. أنا بدي أساويها صينية منوعة بطريقة، بس الأساسية اللي شوفتكم يعني. هلا فيك تحط كمان كوسايتين، تطلع كثير مع اللحمة بحشوة اللحمة. تمام. فينا نحط كمان الفلفلة الخضراء، نطلع هاد. وبنحشيها لحمة كمان ونحطها مع كلها بالصينية. آخر شي شوفكم كيف، شوفوا كيف صارت. يعني هلا هاي من جوا انقلت نص قلية، هاي باذنجانية هلا شو بنعمل؟ نعمل هيك بالمعلقة. نحط اللحمة. هاي على الطريقة اليونانية. يا سلام. وهاي كمان محشية. الطفلة كمان نفس الشيء. هذا الطعم يعني عجيب بصراحة، جربوه وادعوا لي. بس الفليفلة ما نقليها لأنه هي خفيفة بالأصل ما تحتاج. وهي شوف كيف وقفت لحالها، سبحان الله محظوظين. وهلا نعمل الصلصة تبعتنا. هاي نحط اسكندرة صغيرة، هذا بصل وثوم كمان، ملح، فلفل اسود، فلفل احمر، بابريكا. هلا شوي نحط على الصلصة. هيك منظرها، بس لسه ما خلصت يعني، بدها بالفرن شوي. نحط هدول شوي فوقهم هيك. خلص. عنا الباذنجانيتين هدول إذا تذكرون، هدول بس، الباقي ما ينحط له جبنة، بس هدول كبار على الطريقة اليونانية هيك. وهلا على الفرن وربنا يستر بقى. وهاي أكلتنا خلصت، ما شاء الله ما شاء الله. شوف كيف كيف كيف. شوف بسم الله. الجبنة. وهذا الأصل الأكلة كلها على قرن ورق هيك. هيك.